أعزائي يمكنكم الرجوع إلى رافعة فولتية 50 أمبير ترفع من 100 إلى 220 فولت. سوف تجدون إن مجموع عدد لفات الرفعات 70 لفة، وإن الN1 يساوي 0.58. ودرسنا لهذا اليوم يتركز على تقسيم مجموع عدد لفات الرفعات وما ترفعه الرافعة من فولتية معا على 5 رفعات، ودراسة الاحتمالات في الفولتية الخارجة من المنظم بحيث لا تكون أعلى من 245 فولت أو أقل من 215 فولت. وال120 فولت رقم لا يستهان به في التقسيم، فلو كانت لدينا رافعة فولتية ترفع من 140 إلى 220 فولت سيكون لدينا فقط 80 فولت، ومن السهولة تقسيم 80 فولت على 5 مراحل مثلا، وقد تعلمنا كيف تقسيمها في درس مواصفات رافعة فولتية 55 أمبير. وسيكون التقسيم أسهل بكثير لو كانت لدينا رافعة فولتية ترفع من 180 إلى 220 فولت، أي إن مجموع ما يرفعه المنظم من فولتية هو 40 فولت فقط، وتقسيم 40 فولت سهل جدا على 4 أو حتى 3 رفعات. والآن أعود إلى المنظم الذي يرفع 120 فولت. هناك طريقتان لتقسيم 120 فولت 70 لفة. الطريقة الأولى سهلة جدا، وهي أن نقسم مباشرة على عدد الرفعات التي نريد أن أعمل بها. واليوم نريد أن نقسم 120 على 5 رفعات، وهذه الطريقة لا بأس بها، ولكني أفضل الطريقة الثانية، طريقة المعايرة، وسوف ندرس الطريقتان وأحدثكم لماذا أفضل طريقة المعايرة. فالطريقة الأولى أقسم 120 فولت على 5 مباشرة، وفي نفس الوقت تقسم 70 لفة على 5 مباشرة. أعزائي 120 تقسيم 5 يساوي 24 و24 فولت. انتبه هنا، هذه فولتية ليس عدد لفات، فلو كان الهبوط بالفولتية 100 فولت زائد 120 فولت سيخرج لدينا 220 فولت. ولو كان الهبوط بالفولتية 120 فولت، انتبه عزيزي، اترك الأربعة، لأن هذه ال4 فولتات ممكن أن أعاير هذا الكرت فتعطيني الرافعة أما 215 فولت أو 245 فولت، أما أجعل الريلي يأخذ من هنا أو من هنا بال4 فولتات هذه. فلو كان الهبوط بالفولتية إلى 120 فولت زائد 120 سوف تخرج لنا 240 فولت. وإذا كان الهبوط بالفولتية إلى 143 فإن الكارت ينظم بحيث يجعل الريلي يتصل بهذا الجزء. زائدا 96 الفولتية الخارجة 239. ولحد الآن الأمور جيدة. المشكلة لدي عندما أصل إلى الكويل الأخير. فلو كان الهبوط بالفولتية إلى 196 والمنظم يرفع 24 والفولتية الخارجة ممتاز 220، ولكن لو كانت الفولتية 216 ف216 زائد 24 ستكون الفولتية الخارجة 240. انظر عزيزي، لو كان الهبوط بالفولتية قليل جدا فسوف تخرج لي فولتية كبيرة نسبيا، وهذا سوف لا يرضي الزبون. وبسبب هذه النقطة وبسبب الكويل الأخير أنا أفضل المعايرة، وبالمعايرة سوف تنخفض لدي هذه الفولتيات حيث تكون بين 215 إلى
245. أما بالكويل الأخير فسيكون أعلى فولت لدي 231. والآن سوف نرى كيف يحدث هذا. أعزائي، قبل البدء هذه الأرقام وكذلك هذه الأرقام تعني أني أعاير هذا الكرت بحيث يلقط الريليات من خلال هذا المدى بالفولتية. يعني لو كانت الفولتية 125 إلى 154، سوف نجعل هذا الكرت عندما يتحكم بالريلي يعمل ليجعل الرئيسي يتصل هنا، ولنرى سويا كيف ستكون الفولتية الخارجة للمنظم. عندما يكون الهبوط بالفولتية إلى 100 فولت زائد 120 فولت ما ترفعه الرافعة، يكون الخروج 220 فولت. وعندما يكون الهبوط 121 فولت زائد 120 فولت ما ترفعه الرافعة، سيكون الخروج 241 فولت. هنا وهنا عندما يكون الهبوط بالفولتية إلى 125 أو 155 سيكون الخروج 215 فولت. أما إذا كان الهبوط 151 أو 181 سيكون الخروج 241. وهنا يكون الخروج 220 وهنا يكون الخروج 235. انتبه عزيزي، بدأت الفولتية تهبط وهذا أمر جيد. هنا كذلك عندما تأتي 205 يكون الخروج 220، ولكن عندما تأتي 216 سيكون الخروج 231. وهذه الفولتية جيدة. لهذا السبب أنا دائما أفضل المعايرة. من لا يفضل المعايرة ويعمل بالتقسيم الاعتيادي فإن عمله صحيح لا غبار عليه. وبقي لدينا فقط أن نعرف كيف نستخرج عدد لفات 30 فولت 25 فولت، والعملية سهلة. ذكرنا أن الأن1 يساوي 0.58، فالأن لل30 يساوي الأن1 في 30 ويساوي 0.58 في 30 ويساوي 17.6. فنجعل هذه 17 وهنا 18. وبنفس العملية يكون عدد اللفات هنا 15 وهنا 12 وهنا 9 لفة. وعندما أجمعها 18 زائد 17 زائد 15 زائد 12 زائد 9 يساوي 71 لفة. ونحن اتفقنا أن مجموع عدد لفات الرفعات 70 لفة، فلذلك أحذف هذه 18 وأجعلها 17 لفة، فيكون مجموع عدد لفات الرفعات 70 لفة. وإلى هنا نأتي إلى نهاية درسنا لهذا اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله.